انا نشرح لكم واحد الحاجه. دابا normalement هذا هو الشرجم اللي تحت منه كاين هذيك الطوموبيله اللي طاع عليها اللي خواو عليها المقاطع، الجيران اللي تعداو علينا وكتشوفوا البيبان مهرسين. انا عندي هاد العقدات. هادشي شوف راه ما كنديرو لا باش نبرر المخزن لا والو. المخزن راه طالع ليا في راسي، الحساب اللي بيني وبينه راه ما يجمعوا يوتيوب ما يجمعوا iCloud. المهم دابا كاين هاد العقده، normalement واش هاد العقدة محزومه بواحد الطريقة اللي صعيب تحلها. باش تكونوا متفقين، هذا شوف واخا نبغي نحلها، الوالدة ديال العقدة ديال الوالده، وهذا الشيء هذا محزوم من شحال هادي، ما بغيتش نحلها حيت ما كاينلاش. وكاينه عقده اخرى، وكاينه عقده اخرى، وكاينه عقده اخرى. وهنا في و normalement الطوموبيله، الا سمحتوا لي اللي خضرت نشوفها، normalement ها انتم، normalement هنا فين كاينه الطوموبيله اللي ضربات هادي. المهم اصبر نشوف. Normalement هادي هي الطوموبيله اللي ضربات هاي. ما عرفتش نقدر شا يعني تا واخا نبغي نخوي شي حاجه، من سابع المستحيلات باش نخوي شي حاجه. OK مزيان.